السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مس رضوى حسن من قناتكم تأسيس وحضانة في البيت. النهارده ان شاء الله يا شاطرين هناخد درس جديد وجميل مع بعض اسمه السكون. مين فينا يا شاطرين عارف يعني ايه السكون؟ برافو عليكم، كل اللي قال انا شطور جدا جدا جدا. شايفين الدايرة الصغيرة المدورة دي يا شاطرين؟ هي دي السكون، وممكن يجي بالشكل التاني ده اللي هو رأس الحاء الصغيرة لو جه في الرسم القرآني، يعني لو جه في المصحف الشريف. طيب ايه هي حدوتة السكون علشان نقدر نفهمه مع بعض؟ هنقولها مع بعض. كان يا مكان، كان السكون كل يوم بيروح المدرسة، وكان صغير وبيبي صغنون كده، وكل يوم يقعد في الفصل ويقعد يعيط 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 ويبكي وينزل دموع كتير قوي. وفي يوم من الأيام المعلمة دخلت الفصل وشافته، قالت له انت اسمك ايه يا حبيبي؟ قال لها انا اسمي السكون. قالت له انت ليه بتبكي وبتعيط كده؟ قال لها علشان انا صغير جدا وضعيف جدا، ومش بقدر اخرج العب مع اصحابي ولا امشي في الطريق لوحدي ابدا، ولا اقدر اقعد في اي مكان لوحدي. المعلمة قالت له خلاص خلاص ما تعيطش يا سكون، انا هنديلك على الحركات القصيرة، كلنا عارفين ان هم اقوياء جدا، الفتحة والكسرة والضمة. صح يا شاطرين؟ ايه هي الحركات القصيرة؟ الفتحة والكسرة والضمة. تمام كده يا حلوين؟ طيب احنا عارفين ان الحركات القصيرة قبل كده ساعدوا المد ووقفوا معاه، الفتحة وقفت مع مد الألف، والكسرة وقفت مع مد الياء، والضمة وقفت مع مد الواو، وقعدوا يلعبوا معاه، وكمان بقى يقعدوا مع بعض في بيت واحد. طيب كمان السكون علشان ضعيف خالص، المعلمة قالت بقى للحركات القصيرة يا فتحة لو شفتي السكون في أي مكان امسكي إيده وعدي بالطريق واقعدي معاه في بيت واحد. الفتحة وافقت. وكمان قالت يا كسرة لو شفتي السكون في أي مكان امسكي ايده وخدي بالك منه. وكمان قالت للضمة نفس الكلام، والضمة وافقت ان هي تمسك ايد السكون وتاخد بالها منه وتقعد معاه في بيت واحد. وبكده يا اصحابي السكون فرح جدا جدا، لان هو طبعا بيبي صغير. عمرنا شفنا يا شاطرين بيبي صغير بيعدي الطريق لوحده؟ اكيد لا طبعا، ده نونو صغنون، لازم حد كبير وقوي زي الحركات كده القصيرة الفتحة والكسرة والضمة الأقوياء اللي عندهم عضلات دول يمسكوا ايده. علشان كده بقى فرحان جدا ان الحركات القصيرة جم وهيمسكوا ايديه. طيب ينفع السكون يجي في اول الطريق كده واقف لوحده؟ لا طبعا ما ينفعش ابدا، لازم قبله يا فتحة يا كسرة يا ضمة، ما ينفعش ابدا يجي في اول الكلمة. طب يلا نقول اغنية جميلة للسكون وانشودة جميلة. قولوا معايا يا شاطرين، انا اسمي سكون، انا اسمي سكون. يبقى ده اسمه ايه يا شاطرين؟ سكون. انا دايرة مدورة، انا دايرة مدورة، انا نونو صغيرة، انا نونو صغيرة، ما اقدرش اقف لوحدي، لازم حركة قبلي، يا فتحة يا كسرة يا ضمة. يبقى السكون ينفع يقف لوحده؟ ما ينفعش. ما اقدرش اقف لوحدي، لازم حركة قبلي، يا فتحة يا كسرة يا ضمة. تمام يا حلوين؟ يلا قولوا معايا تاني الأنشودة علشان تحفظوها. انا اسمي سكون، انا اسمي سكون، انا دايرة مدورة، انا نونو صغيرة، ما اقدرش اقف لوحدي، لازم حركة قبلي، يا فتحة يا كسرة يا ضمة، يا فتحة يا كسرة يا ضمة. طيب احنا اول حاجة يا شاطرين هنشوف السكون بيجي ازاي مع الحركات القصيرة اللي هما الفتحة والكسرة والضمة، وازاي بيمسكوا ايده. اول حاجة هنا احنا قلنا الكسرة بتقول ايه؟ بتخلينا نكسر بقنا، نكسر يلا بقنا في فين ونقف على السكون. ليه بقى؟ السكون ضعيف ما بيقدرش يتكلم، الكسرة هتمسك ايده ويقولوا ايه؟ فين. يلا معايا، نا نح، ني نس، ها هن، أن، لا لي. شايفين؟ بيطلعوا كمان مع بعض في بيت واحد ماسكين ايد بعض بنفس الطريقة. لي، عي، لح، ونقف عليها. لع، لق. شايفين الهمزة بتتنطق ليه بقى مش هننطق واو؟ لأن ده كرسي للهمزة. يبقى ما نشوف الهمزة في أي مكان ننطقها هي، نقول لق. يلا مع بعض، لف. طلع لساننا يلا في الثاء، ثل، دل، كل، حو. يلا مين هيقدر يقرأ لي دي بسرعة؟ يلا نضم بقنا بوز بطة صغير. حو، حف. شايفين السكون؟ حف، بنقف عليه.
حرف السكون علامة هادية جدا جدا ومؤدبة، ما بتعملش أي حركة، الحركات اللي قبلها هي اللي بتشدها وتمسك إيديها. حف، بح، رو، رك، كي، كر، ذا، زي، تي، تل، كت، خت، مت. برافو عليكم يا شاطرين. يلا بقى يا شاطرين، دلوقتي هنقرأ كلمات هنقرأ فيها السكون مع الحركات القصيرة، وبعدها هناخد السكون مع المدود. يلا بينا، هنضم بقنا. أر، زا، أرزا. فوق، فوق. صوت، صوت. شايفين الحركة القصيرة هتخطف السكون ويقولوا صو، تو، صوت. جب، ني، جبني. بيض، بيض. زيت. شايفين في بيت واحد الحرف المتحرك اللي هو الفتحة والسكون هيجوا مع بعض في بيت واحد، هيقولوا ايه؟ زيتو، زيتو. عينا، عينا. يبقى يا شاطرين لو شفنا دايرة مدورة في أي مكان، الحرف المتحرك اللي قبلها هيمسك إيديها ويخطفها بسرعة. سي، في، سيفي. ذا، ذي، لو، ذيلو. فهدا، فهدا. نهرا، نهرا. صمغي، صمغي. يلا بينا نقرأ بقى الكلمات. الفقرة اللي تحت دي هي القراءة، إن شاء الله هنقرأها ونسجلها في فويس، نقرأها قراءة سريعة زي القطر السريع. هد، هد. مهندس. شايفين الهاء والنون في بيت واحد. مهندس. أحمد، أحمد. أحرث، أحرث. نبذري، نبذري. أزرع، أزرع. الفكرة هنقرأ مع بعض الجملة دي. أحمل، أحمل. شايفين السكون كمان لو جه على اللام هنقف عليها، يبقى هنا ألف ولام هيقولوا القمح، القمح. أحمل القمح من، أحمل القمح من الحق لي، الحق لي. ممكن كلمة واحدة يبقى فيها حرفين ساكنين، يعني حرف هنا سكون وهنا سكون عادي مفيش مشكلة، هيبقى فيها هناخد السكون مع اللي قبله، وهنا برضو السكون هيجي مع اللي قبله، لأن اللي قبله ده حرف متحرك وقوي وهيمسك إيده. ونرجع بقى نقرأ مع بعض تاني الجملة قراءة سريعة. أحمل القمح من الحقل، أحمل القمح من الحقل. شايفين يا شاطرين اللام هنا هننطقها على طول، مش هننطق الألف لو وصلنا الكلمتين ببعض. أحمل القمح، مش هنقول أحمل القمح، لا هنقول أحمل القمح، يبقى دي ألف وصل مش هتتنطق في وسط الكلام. من، من الحقل، ما نقولش من الحقل، ما ننطقش الألف دي. اتفقنا يا حلوين؟ طالما في قبلها كلمة وهنوصلهم ببعض نقول من الحقل، إنما لو كانت الكلمة جاية لوحدها كده هنقول عادي الحقل، هننطق الألف. إنما لو في قبلها كلمة تانية مش هننطق الألف، هنقول اللام على طول. من الحقل. وهنا يا شاطرين التحليل إلى مقاطع صوتية أو التفكيك. احنا اتفقنا على أغنية التقطيع الصوتي وقلنا ايه؟ توت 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 توت، قطع قطع يا كتكوت، حط حروف الكلمة جوه بيوت. الحرف المتحرك في بيت لوحده، وحط حرف المد مع الممدود قبله، أما الحرف الساكن مع اللي قبله، أما الحرف الساكن مع اللي قبله. يبقى الحرف الساكن بنعمل فيه ايه؟ اللي عليه سكون بناخده مع المتحرك اللي قبله. أول ما أشوف سكون كده بسرعة بسرعة في التقطيع أحط عليه دايرة هو واللي قبله بسرعة، عشان الحرف المتحرك القوي اللي قبله هيمسك إيده، يبقى زي، تطلع مع بعضها في بيت واحد. احنا اتفقنا المعلمة قالت للسكون أنا هجيب الحركات القصيرة وهيمسكوا إيدك في كل مكان، وقالت للفتحة والكسرة والضمة لو شفتوا أي حرف عليه سكون في أي مكان امسكوا إيده ووقفوا مع بعض في بيت واحد. يبقى عشان كده زي هتطلع في بيت واحد ونقفل عليها الباب. تو، آخر حرف هيطلع لوحده. تمام يا شاطرين؟ اللي بعدها فهدي، مقطع مع بعضه.
تمام كده. الحرف الساكن والمتحرك اللي قبله مع بعض دي هيطلع لوحده. البيض. الألف واللام، لأن اللام عليها سكون فالألف هتمسك ايديها، ودي كمان اسمها يا شاطرين لام قمرية، هناخدها بعدين. هتبقى ونقفل عليها الباب. برضو هيمسكوا ايد بعض. ليه بقى؟ الباء حرف متحرك وعليه فتحة، هتمسك ايد السكون. هتطلع لوحدها يا شاطرين. اتفقنا كده؟ طيب الكلمة اللي بعدها العيني. نحط عليها دايرة بسرعة قبل ما ننسى. تطلع في بيت لوحدها ونقفل عليها الباب. يطلعوا برضو ماسكين ايد الفتحة، هتمسك ايد السكون. ونقفل عليهم الباب. هتطلع لوحدها. ثعلب. نحط دايرة بسرعة. أول ما نشوف الدايرة المدورة النون الصغيرة دي اللي هي السكون، نحط دايرة عليها هي والحرف المتحرك اللي قبلها، سواء كان المتحرك ده فتحة أو كسرة أو ضمة. هنقول ايه يا شاطرين؟ ونقفل عليهم باب واحد. لا، طبعا فتحة بعدها ضمة. الحركات القصيرة أقوياء ما بيحبوش يقفوا مع بعض في بيت واحد، يبقى كل واحدة فيهم هتقف في بيت لوحدها علشان هي قوية جدا. معلش بقى أنا نسيت وحليت الواجب، يبقى الصفحة دي هي اللي هتبقى واجب وانتوا هتحلوها إن شاء الله وتصوروها وتبعتوها لي على الجروب. حلل الكلمات التالية إلى مقاطع صوتية أو فكك. أحمل القمح. طبعا نحط دايرة بسرعة على السكون، الحرف اللي عليه سكون والحرف اللي قبله. أحمل القمح عشان ما ننساش. من الحقل مهندس. تمام يا شاطرين؟ هناخد بقى يا شاطرين دلوقتي السكون مع مد الألف. احنا اتفقنا هناخد السكون مع ايه؟ مع كل حاجة، وهنشوف هيجي ازاي معاها. اخدناه مع الحركات القصيرة، ودلوقتي هناخده مع مد الألف. أقلام. احنا عرفنا مد الألف اللي هو ايه؟ نفتكره مع بعض. طويل وأقرع. ألف طويل وأقرع، ولازم الحرف اللي قبله يكون عليه فتحة، وبيسمى الحرف الممدود، وبيبقى اسمه ايه؟ الحرف الممدود. فتحة مد ألف مع بعض. طيب لما تيجي في كلمة السكون ومعاه كمان مد بالألف هنعمل ايه؟ عادي جدا. هيجوا مع بعض. لا مع بعض عشان ده مد وممدود. أقلام. ده كده مد بالألف اهو. كانت سكون. قالت. برتقال. فستان. فنجان. شايفين الحرف المتحرك والسكون مع بعض، وهنا كمان حرف المد والممدود اللي قبله مع بعض. فنجان. أشجار. مفتاح. ثعبان. أزهار. أسنان. إنسان. مصباح. أقدام. أحلام. أطفال. مهندسات. يلا اقرأوا معايا. فرنسا. شايفين؟ الراء والسكون والحرف المتحرك هيبقوا مع بعض. وهنا مع بعض مقطع المد. مد بالألف والحرف الممدود عليه فتحة. طيب دلوقتي هنحلل الكلمات اللي فيها مد بالألف دي وفيها كمان سكون إلى مقاطع صوتية، أو فكك إلى مقاطع صوتية. طب هتبقى صعبة؟ لا مش صعبة يا أصحابي. هنشوف السكون فين، الدايرة المدورة، ونحط عليه دايرة هو والهمز، هو والإيه، الحرف المتحرك اللي قبله. يطلع في بيت لوحده. لا مد وممدود يطلعوا مع بعض. نقفل على ده الباب على السكون خلاص، ونكتب بقى المد والممدود. لا، ونقفل عليهم الباب. هيطلع. شايفين سهلة ازاي؟ فنجانة. يمسكوا ايد بعض. يمسكوا ايد بعض، يبقى كده ونقفل عليهم الباب. إنسان. يمسكوا ايد بعض.
سا يمسكوا ايد بعض، والنو هتطلع لوحدها، هيبقى بالشكل ده ان، ونقفل عليهم الباب. سا مد وممدود، مد بالالف والحرف الممدود السين، نقفل عليهم الباب ونطلع النو. اقدامه، يطلع لوحده عشان الحرف الساكن مع الايه المتحرك اللي قبله اللي هو الفتحة. نقفل عليهم الباب. دا مد بالالف، مد وممدود، ونقفل عليهم الباب. مو يطلع لوحده. طيب اخر كلمة مهندسات. هل اتلخبط؟ لا ما اتلخبطش ولا حاجة. اشوف فين السكون؟ في هنا دايرة، النون عليها دايرة مدورة، نون صغيرة، يبقى دي اسمها ايه؟ السكون. بسرعة نحط عليها دايرة هي والحرف المتحرك اللي ايه اللي قبلها، يبقى هن. دي في ألف قرع وطويل اهو، احط عليه دايرة هو والحرف الايه المتحرك اللي قبله، وابدأ بقى اقطع مو واقفل عليه الباب لوحده. ليه؟ علشان بعده حركة قصيرة، وقلنا الحركات القصيرة ما بتحبش بعض، ما بيحبوش يقفوا مع بعض في بيت واحد ابدا، هم اقوياء وبيقولوا لا، طالما في حركة قصيرة جت بعدي لازم اقف في بيت لوحدي. مو يقف في بيت لوحده ونقفل عليه الباب. هن هيطلعوا مع بعض بنفس الطريقة، هن ونقفل عليهم الباب. دي تطلع لوحدها، ليه؟ عشان بعدها حركة قصيرة، بعدها فتحة. سا هيطلعوا مع بعض، سا ونقفل عليهم الباب. والتو هتطلع لوحدها. طيب يلا يا حلوين اقرأوا معايا السكون لو جه مع مد الياء. مد الياء اللي هو ايه؟ بالشكل ده، وبيبقى الحرف الممدود اللي قبله تحتيه كسرة، كسرة مد ياء مع بعض، كسرة مد ياء مع بعض، نحط عليهم دايرة بسرعة مع بعض. سي. طيب هنا في سكون دايرة مدورة وقبليه حركة قصيرة، يمسكوا ايد بعض. الحركة القصيرة دي بتمسك ايد السكون علشان هو ضعيف قوي، يبقى بر سيمون، برسيمون. نضم بقنا في التنوين علشان احنا عليه ضمة، يبقى مو، نعمل بوس بطة وبعدين ننطق نون. من إبريق، بطريق، أختي، تعليم، تعليم، يقطين، يقطين، 50 يهدي، تسهيل، 20 جندي، تأمين. وهنا نيجي برضو للتحليل المد بالياء مع السكون إلى مقاطع صوتية أو التفكيك. بطريق، سهلة جدا. هنا دايرة مدورة، السكون نحط دايرة عليه هو والمتحرك اللي قبله. بط بيمسكوا ايد بعض، بط، ويطلعوا في بيت واحد ونقفل عليهم الباب. ري مد بالياء، عرفنا ازاي؟ ياء اهي قرعة، ما عندهاش ضمة ولا فتحة ولا تحتها كسرة، تبقى كده مد بالياء. وشرط كمان الحرف اللي قبلها ايه؟ ممدود تحتيه كسرة، يبقى ري، يمسكوا ايد بعض، ري، ونقفل عليهم الباب. كوين اخر حرف بيطلع لوحده. طيب اللي بعده يلا. تأمينا، تأمينا، يمسكوا ايد بعض بنفس الطريقة يا شاطرين. ونقفل عليهم الباب. مد بالياء، لازم الحرف الممدود للياء يكون قبليه تحتيه ايه؟ كسرة، كسرة مد ياء مع بعض. ونقفل عليهم. هيطلعوا سوا. تنوين الفتح بيبقى عجوز ومحتاج عصاية، لازم تطلع معاه، يبقى هنقول كده نن. اللي بعده إبريق، امسكوا ايد بعض، الساكن والحرف المتحرك اللي قبله. نقفل عليهم الباب. ري مد بالياء. ده كده ايه؟ يطلع لوحده، تنوين الضم. طبعا احنا اخدنا التنوين كله، تنوين الكسر وتنوين الفتح فتحتين، وتنوين الضم ضمتين، وتنوين الكسر ايه؟ كسرتين. برافو عليكم. ونفس الكلمات بقى بنفس الطريقة. يلا يا شاطرين اقرأوا معايا السكون مع مد الواو. يبقى كده في 3 مدود، اخدنا مد الالف ومد الياء، ودلوقتي معدنا مع السكون كلمات فيها سكون وفيها كمان مد بالواو. صنبور، عصفور. طبعا احنا اخدنا التنوين كله، الفتح والكسر والضم، فدي دلوقتي تعتبر مراجعة. يبقى الصن ونقف عليها،
بو مد بالواو. عرفنا ازاي ان هو مد بالواو؟ الواو هنا اقرع اهو، مش عليه اي حاجه، مش عليه تشكيل خالص. المدود ما بتحبش التشكيل يا ولاد. لو لقينا اي الف او واو او ياء معلهاش تشكيل والحرف الممدود قبلها عليه الحركه المناسبه يبقى كده ده مد. بورن صنبور. عص، شايفين السكون ضعيف، الضمه هتخطفه. عص. فو، نعمل سلايم بقى مد بالواو. فورن عصفور. مشروب مشروب. زيتون زيتون. كتكوتا كتكوتا. صندوق. ليمون. اخطبوط اخطبوط. لما اكون مش عارف اقرأ كده اقطع الكلمة لمقاطع صوتية، لو لقيت ساكن اخده مع الحرف اللي قبله، حرف مد اخده مع الممدود اللي قبله. اخطبوط اخطبوط. اتهجى بقى في مخي زي ما قلنا بصوت منخفض جدا او بعناية بس، وبعد كده انطق الكلمة على طول. مشغولا مشغولا. يجعلون يحتاجون. شايفين هنا فيها ايه؟ مين الشاطر يقول لي فيها سكون؟ مد بالايه؟ برافو بالالف. جو مد بالواو. طيب لما نيجي بقى نحلل كلمات فيها سكون وفيها كمان مد بالواو، سهلة جدا. ضمة مد واو مع بعض والحرف الساكن مع اللي قبله. عص مع بعض في بيت واحد. عص، ونقفل عليهم الباب. فو ضمة مد واو. فو. رن يطلع لوحده تنوين الضم. شاب قوي عنده عضلات ومش بيحتاج اي عصاية. كت، انا شايف سكون اخده على طول مع الحرف اللي قبله. كت وقف عليه. كت واقفل الباب. كو مد بالواو. كو واقفل عليهم الباب. تنوين الفتح والعصاية العكاز بتاعه يطلعوا ماسكين ايد بعض. زيتون زي يطلعوا مع بعض. زي واقفل عليهم الباب. تو مد ايه؟ مد بالواو، والحرف الممدود لازم عليه ضمة مد واو مع بعض. ضمة مد واو مع بعض. يطلع في بيت لوحده. مكسورا. يطلعوا مع بعض. يلا يا شاطرين جاوبوا معايا واقفل عليهم الباب. طب في هنا مد؟ في هنا مد؟ في هنا مد بالالف؟ ده الف؟ لا طبعا. ليه؟ علشان الحرف اللي قبله عليه فتحتين مش فتحة واحدة، يبقى ده كده العكاز بتاع التنوين. طب في هنا واو او ياء، او في واو قرعة اهي مش عليها ضمة ولا كسرة ولا فتحة، يبقى دي كده اسمها ايه؟ مد بالواو، والحرف الممدود عليه ايه؟ ضمة، يبقوا يطلعوا مع بعض. ضمة مد واو مع بعض وقفل عليهم الباب. رن الحرف المنون والعصاية بتاعة التنوين يقفوا مع بعض، والباقي بنفس الطريقة. وده بقى الواجب للحلوين الشاطرين اللي فهموا معايا المدود التلاتة، مد ألف ومد الواو ومد الياء، وجايين كمان في كلمات فيها سكون. يبقى مشروبا هنحللها ازاي او هنفككها ازاي؟ مقاطع صوتية، المد مع الممدود والحرف الساكن مع اللي قبله. هنعمل دايرة بسرعة عشان ما ننساش. مشروبا مع بعض، ونبدأ نطلعها كل واحدة في بيت لوحدها. برسيم. مصباح. برتقال. يقطين. يلا يا شاطرين نحلها ونصورها ونبعتها على الجروب. ودلوقتي يا شاطرين معادنا مع قراءة القصة الجميلة دي أو القطعة البسيطة دي. هنقرأها وهنعرف ازاي نقرأ مع بعض قراءة سريعة أو ازاي نتدرب على القراءة في البيت. طبعا معظمنا بنتهجى كعكو العسلي. لا مش عايزين نتهجى في سرنا من غير ما حد يسمع صوتنا خالص. كعكو العسلي، وبعدين نجيبها من الأول. كعكو العسلي. أحمل القمح، واجيبها من الأول. أحمل القمح. قلنا اللام القمرية دي بيبقى عليها سكون،
تمام، بتتنطق لام. طب لو جيت اوصل فيها كلمة تانية ما اقولش احمل القمح، لا، احمل من اللام دي اخر حرف في الكلمة على اللام القمرية على طول. الالف هنا مش هتتنطق. احمل القمح من الحقل، الحقل من الحقل. اجيبها بقى من الاول. احمل القمح من الحقل، النون هتطلع على اللام على طول. من الحقل. أجمع عسل من الأول. أجمع عسل النحل. أجمع عسل النحل مع أخي وأختي. مع أخي وأختي. أساعد أخي وأختي في عمل كعك العسل. أساعد أخي وأختي في عمل كعك العسل. شايفين مد بالألف في أول الكلمة؟ الحرف الممدود هنا هيبقى إيه؟ الألف وعليه فتحة. آكل كعك العسل فهو حلو. أضم بقي بوز بط، أول ما ألاقي الضمتين أضم بقي. حلو ولذيذ. آكل كعك العسل فهو حلو ولذيذ. شايفين يا شاطرين القراءة السريعة؟ يا رب الحلقة النهاردة تكون عجبتكم. عايزين ننقل بقى القطعة دي ونقرأها كويس جدا، ماشي، مع ماما، ونتدرب كل يوم على القراءة. ما ننساش بقى نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة للناس اللي أول مرة تتابع معانا، ونضغط على الجرس على كلمة الكل علشان باقي الحلقات توصلكم بالترتيب. وياريت نشارك الفيديو ده على صفحاتنا على الفيسبوك أو جروبات الواتساب علشان باقي الناس تستفيد. أستودعكم الرحمن الذي لا تضيع لديه الودائع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.